سيدي معروف 6 درب سلطان. شارع إنزكان قريعة درب سلطان. L'écosystème اللي مدعماه وزارة الداخلية، وتا هما مدعمين المصالح ديال وزارة الداخلية، بحيث انهم كيعاني معاهم الكادر والاطار في سوق الشغل، علما ان المعاناة ديالو مع سوق الشغل législation ما نفعلاش، législation ما نفعلاش، وزيد وزيد. وهالمستفيدين الاخرين من المعامل الغير المهيكله، meuble على قدو وزين غير مهيكل كما كتلاحظوا. L'écosystème غاديين جايين باش تقضي المصالح ديالك، خصك نتايا تمشي تضارب مع les entités اللي كتنتمي ليهم، كتمشي كتضارب مع les entités اللي كتنتمي ليهم، كتضارب على législation، كتضارب على cursus académique professionnel، la pollution sonore. هادو كاملين راه القطاع الغير مهيكل، هاد la pollution sonore كاملة وهاد l'embouteillage القطاع الغير المهيكل. Alors والتهديدات من الفوق، وما كيبغيش يجي المخزن، ما كيبغيش يجي بصيفتو، كيبداو يحرضوا ولاد الناس اللي كيعرفوا، كيبداو يصيفطوهم. Par exemple كيصيفطوهم مثلا بحال كيف ما كتلاحظوا الدراري كيجيو كيبقاو يغوتوا، كينوضوا معاك الصداع، كيبغيو يتضاربوا معاك، وزيد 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 وزيد. Alors المشكلة ماشي فاش يضربوا، ولا المشكلة وزارة العدل الدواسه ديالها كيبقاو معطلين. Alors كون كانت وزارة العدل الدواسه خفاف دغيا يتسربكو، اللي دار شي حاجة يستاهل العقوبة، واللي وكون كان داكشي مفعل كون ما عندناش مشكل. دابا حنا كنعانيو، دابا انا ال dossier معطل ليا باش نستافد من la CNSS déjà، وباش نخرج نمشي ن postuler في une entité جديدة، وباش ناخذ la commission ديالي، حيت راه ما غاديش نزقل Pharma 5 la direction générale extraordinaire، راه خصهم يعطيوني 25% من ال projet اللي داروا ديال Pharma Académie. انا ماشي سوق، يعني انت وليتي دابا كت rassurer les formations professionnelles، شنو زعما؟ هادو كاملين دابا هادشي كامل نسيج وطني مصادقه عليه وزارة الداخلية. دابا هادشي كامل اللي كنشوفو فيه دابا وزارة الداخليه، وقلنا لكم اش كاين، ما نبقاوش نعاودو الهضرة. دابا هذا ميكانيك ما كيسكنش هنايا، اش جاي يدير هنا؟ يعني جاي يقضي شي سخره. المهم شو la pollution sonore، شو la pollution sonore. من الدرب راه كيدوزو القواده، كيدوزو البزناسه، كيدوزو قواده عندهم ديور القحاب هنا. هذا اكبر الوزينات غير مهيكلين. هاد النسيج الوطني كامل غير هذا، غير باش نقول المرة الجاية ملي تبغي وزارة الداخلية تتعامل مع un confrère ولا un lobby، المرة الجاية يعرفوا ال profil ديال la personne ciblée. ال profil ديال la personne ciblée عنده ال dossier néant، عنده cursus académique professionnel، وما خصوش يعاني هاد المعاناة كلها. حنا déjà تعانينا مع وزارة الداخليه، وكتزيد وزارة الداخلية كتبقى ترطى باش تحرم عليك رزقك. Alors ce qui fait دابا واش تعطيونا التعويضات ديالنا ولا ما تعطيونا؟ حيت انا في الصراحة طالع ليا هاد الخرا في راسي.